هكايا يجيبوا فيها les bateaux كما راكم تشوفوا هايك ما شاء الله. هنايا بزاف les bateaux، الناس تجيب الفلايك نتاعها وتحطها، يدخلوا فيها في الماء، يروحوا يصيدوا، يروحوا ما شاء الله، يعملوا كما نقولوا حنايا نزهه هكا في الماء، ويعملوا la pêche، يعملوا un petit pique-nique dans l'eau. Donc voilà, donc comme vous voyez, c'est vraiment une très très belle place pour faire un pique-nique dans l'eau ou bien pour faire la pêche. Donc j'ai déjà filmé هنايا pendant l'hiver كما راكم تشوفوا. ها هي نوري لكم، راح نوري لكم بلاصة تاع les poissons، هنايا يصيدوا فيها انواع تاع les poissons. Donc عملوا la pêche même sur la glace. Donc هنايا في l'hiver quand c'est la rivière est gelée, donc يعملوا هنايا نوري لكم، يعملوا des trous ويبداو يصيدوا كلش. Donc كاين plusieurs sortes de poissons. Bien sûr راني درت لكم déjà vidéo على كيفاش ديروا le permis pour avoir le permis pour la pêche. Donc voilà, regardez هنايا كما راكم تشوفوا، الناس راهي ما شاء الله تاخذ الفلايك تاعها، كاين les jet-skis، كاين les petits bateaux, donc pour faire النزهه، pour باش يعملوا une petite visite dans l'eau, bien باش يعملوا un petit pique-nique. Donc هاك تشوفوا كيفاش يدخلوا la voiture، تشوفوا يعني مكان رائع. واليوم الجو راه الحقيقة الجو منعش، جد منعش. Donc c'est pour ça كاين بزاف بزاف الناس هاهم كعاملين لهيها. لا كان راكم تشوفوا معايا الناس راها لهيه، الناس هايك شوفوا. باش يدخلوا le bateau ومن بعد يروحوا، اهو باش يروحوا يعملوا la pêche. Et voilà. الجو راهو يعني الحقيقة منعش جدا جدا، راه هايل. نهار تاع la pêche ونهار تاع الخروج هكا تعمل pique-nique، وكاين بزاف هاد النهار هذا. اليوم رانا le 24 juin، y a beaucoup de parcs اللي راهم عاملين des festivals. اليوم راه كاينه festival في centre de la nature de Laval، راح ان شاء الله نصورها لكم اليوم، راح نحطها لكم ثاني comme vidéo، راح يكون فيه même les feux d'artifice. وكاين كيما كتشوفوا في النهار هكا الناس يخرجوا يعملوا يعني ما لقيتهاش بالعربية، يروحوا يعملوا هكايا un petit pique-nique، يخرجوا يفوجوا ينحوا على قلبك. تشوفوا لهيها، راح ندير لكم زوميكم برك باش تشوفوا كيفاش راهم يعملوا la pêche لداخل في la rivière. ها هيك تشوفوا يعملوا la pêche. Voilà. شوفوا الفلوكه كيفاش راه الناس ما شاء الله. très beau aujourd'hui. Une belle journée. On est bien. كما كتشوفوا ها هي الناس قعدوا، ولا كتشوفوا اللواطه هنايا كاع راهم حاج دايرين ما شاء الله، لا عندهم فلايك وراهم دخلوا. Voilà هاو حط الفلوكه تاعه الداخل وراه خرجها. هادوما راهم رايحين يخرجوا الفلوكه تاعهم. C'est super. Yeah. Ça, c'est nouveau, par exemple. Oui, c'est nouveau. Ouais. Ouais, ça, c'est un Sea-Doo, c'est pas la même chose. C'est pas la même moteur, comme ceux-là. Hein. Oh. Ouais, ça se voit que c'est ancien. Hein. Ça, c'est vrai. Ouais. Ok. Mais c'est lui qui fait le carbone, je sais pas, la fumée, c'est celui-là, hein, c'est pas l'autre. Ah, c'est l'autre. Ah, le rouge qui est à côté. Oui, tu vas voir quelqu'un qui part, tu vas voir. Ok, oui, c'est ça. D'accord. Ouais. Ça, c'est un nouveau. Ça, c'est... Lui, il fait pas la même chose. Ok, d'accord. Lui, il a un problème avec son moteur. On dirait qu'ils ont même un GPS, c'est bien. Donc, كيما شفتوا هذه هي، donc خليتكم برك باش تشوفوا جوله هذه في المكان هدايا في l'été. كنت جبتكم déjà في l'hiver، donc شفتوا l'hiver كيفاش كانت الحاله وكلش. Donc هذه هي في l'été. انا هربت شويه parce que كاين واحد ال bateau قديم قديم ويدير باش مولاه راه يحوس ينوض فيه، donc باش ينوض beaucoup de fumée، donc c'est pour ça ما راحش نشوف مليح. Donc هذه هي، انا ما بقى لي غير نقول لكم ان شاء الله فرصه اخرى باش نوري لكم مكان اخر تكتشفوه وتعرفوا. راح ندير لكم الناس اللي هنا في كندا، راح نحط لكم l'adresse والبلاصه تاع هاد المكان هدايا نتاع راح نقول لكم الاسم تاعه. اولا هو سميتو l'auberge de la Brise، c'est l'auberge de la Brise. راح نصوره لكم باش تعرفوه. L'auberge de la Brise هذا جاي في لافال، جاي في la rue Lévesque، la rue Lévesque. Donc c'est ça. لا كان عندكم فلوكه حبيتو تجو هنا، je crois que même je crois pas que vous avez droit d'un permis. راح نسقسي ونقول لكم باش نكون متاكده اذا كان فيها un permis ولا لا. Donc كما قلت لكم راني سقسيت على المكان هذا، اذا كان حبيتو تدخلوا يعني تجيو باش تجيبوا لا عندكم فلوكه حبيتو تجوا لهنا l'auberge هذايا، l'auberge de la Brise هذا، يعني vous avez pas besoin d'un permis donc pour rentrer، يعني باش تدخلوا في الماء باش تعملوا la pêche ولا تعملوا يعني تحوسوا تفوجوا وكلش. Donc c'est ça، هذه هي. Donc انا عطيتكم لمحه كبيره على هاد الاماكن. كاين كيما هكا، كاين بزاف لافال. الناس اللي يسكنوا ما يسكنوش بعاد هكايا يجوا يعملوا عندهم des petits bateaux وكلش، donc يدخلوا هكا في الماء، يعملوا la pêche، يعملوا النزهه. Donc c'est ça. Donc اذا كان حبيتوا باش تجوا لهنايا ولا donc تقدروا تجوا في اي وقت، خاصه في الصيف الوقت الجو يكون شباب. Bien sûr maintenant راني في بلاصه واحده اخرى حبيت نوريها لكم. كنت قبيله في l'auberge de la Brise، وريت لكم هذاك المكان هذاك، c'était يعني ماشي personnel، c'était pour tout le monde اللي جا يعني يحط يجيب معاه الفلوكه تاعه ولا ال bateau تاعه ويدخل في الماء باش يعمل النزهه ولا la pêche ولا اللي يحب. هنايا راني راح نوري لكم المكان هذا، سميته la marina Commodore. Donc la marina Commodore هذه تجيبوا les bateaux، هذه c'est privé. الناس هنايا يعملوا كيشغل c'est une place privée، يجيبوا les bateaux تاعهم. وكاين la marina هادوما كما نقولوا تكرو البلاصه باش تحطوا les bateaux تاعكم. وهنايا chaque fois تجي ترفد ال bateau تاعك، ماشي tu n'as pas besoin زعما باش chaque fois تعاود تجيب ال bateau تاعك من الدار وتديه كلش. Donc هنايا كيشغل يعسوا لك ال bateau تاعك، تكريه pour la saison نتاع l'été وتجي يعني directement ترفد ال bateau تاعك وتروح تعمل النزهه. Donc هذه هي، حبيت برك باش نعطيكم فكره عليها. هنايا كاين قهوه هنايا تاني تاع اللي المولا هذه البلاصه اللي يكري للناس، وكاين تاني بلايص يعني يقدروا يجيبوا كما راكم تشوفوا هذه. Donc هنايا يجيبوا الفلايك نتاعهم يحطوهم ويدخلوا كاع لداخل. Donc voilà، انا حبيت برك باش نعطيكم فكره على هذا المكان تاني، vu que الناس اللي يحبوا يعملوا les bateaux ولا يحبوا بزاف يدخلوا في الماء يعملوا la pêche ولا. Donc كاين افكار بزاف هنا في كندا، يعني خاصه انا هذه مكان يعني في لافال، كاين ثاني مونريال، mais c'est presque la même chose. Donc voilà، donc هذه هي. راح لا كان شفت بلايص واحد اخرين حنزيد نصور لكم، ومع السلامه.